لا ينكر أحد أن جزءاً كبيراً من الصراع الدائر في اليمن حالياً نتيجة تدخلات خارجية، وتحديداً تلك القادمة من طهران والرد السعودي عليها القادم من الرياض. لكن هذا لا يعني أن كل النار المشتعلة في اليمن الآن مصدرها الخارج، ففي الداخل ما فيه من أسباب كافية لفعل ما هو أكثر، وهذه قصة اليمنين. يسود اعتقاد لدى كثيرين أن بلاد اليمن الصعيد كانت تاريخياً دولة واحدة، ثم جاء الاستعمار وقسمها، ثم عادت دولة واحدة، والحقيقة عكس ذلك. فتاريخياً، أو على الأقل التاريخ القريب، يشهد على قيام عدة ممالك وسلطنات ومشيخات في اليمن وتحديداً جنوبه، ولم تكن يوماً مجموعة في كيان واحد، حتى جاء الاستعمار البريطاني الذي وجد ما يشبه الدويلات المتفرقة والضعيفة، ما سهل عليه احتلالها. وفعلاً هذا ما حدث العام 1839، وهو العام الذي دخل فيه الإنجليز لمدينة عدن جنوب اليمن، واستمر الإنجليز لقرابة 90 عاماً يرعون هذه الدويلات ويدعمون فرقتها، حتى قرروا عشرينات القرن العشرين ضمها وإلحاقها لمدينة عدن، وذلك ليس حباً بجمع اليمنيين ودعم اتحادهم، وإنما خوفاً من تمدد دول الأئمة الزيدية في الشمال. فتأسس العام 1959 ما عرف باتحاد إمارات الجنوب العربي، الذي ضم 21 مشيخة في جنوب اليمن. وفي أكتوبر تشرين الأول من العام 1963 اندلعت ثورة التحرير في جنوب اليمن. تمكن الثوار حينها من قتل المندوب البريطاني السامي كينيدي تريفاسكيس يوم 10 من ديسمبر كانون الأول من العام ذاته، مما اضطر بريطانيا لسحب قواتها من عدن عام 1967. وفور خروجها أعلن عن قيام جمهورية اليمن الجنوبية الشعبية بقيادة الرئيس قحطان الشعبي. هذا فيما يخص التاريخ المقتضب للجنوب، في حين بالشمال كان الوضع مختلفا قليلا. ففي القرن السادس عشر ألحق العثمانيون أجزاء من شمال اليمن بدولتهم، لكنهم رحلوا عنها بعد قرن من الزمان، وبعد قرن آخر قرروا العودة إليها، تحديداً في القرن التاسع عشر لحظة قدوم الاستعمار البريطاني للجنوب. فخاف العثمانيون من تمدد الإنجليز أكثر، فعادوا واستردوا الشمال اليمني حتى العام 1918، حين تراجعت الدولة العثمانية من الشمال لصالح الدولة الإمامية التي قامت مكانها، وحصلت على استقلالها في ذات العام تحت حكم الإمام يحيى، الذي استمر بالحكم حتى العام 1948، حين تم اغتياله من قبل معارضيه من الإقطاعيين. لكن ابنه الإمام أحمد تمكن من هزيمة المعارضة والمحافظة على حكم عائلته، ليستمر هو الآخر في الحكم حتى العام 1962، حين مات تاركا الحكم لابنه محمد البدر. لكن ضباطا في الجيش تحت قيادة عبد الله السلال استغلوا هذا الحدث للانقضاض على الحكم وإعلان ما بات يعرف بالجمهورية العربية اليمنية، والمقصود بها اليمن الشمالي. فاندلعت ما تشبه الحرب الأهلية في الشمال، كان طرفاها الملكيين الذين تلقوا دعما من السعودية، والجمهوريين الذين تلقوا دعما من مصر آنذاك. واستمرت الحرب سنوات بين الطرفين، وانتهت بحسم الجمهوريين عقب تراجع الدعم المصري والسعودي، واعتراف الولايات المتحدة بجمهورية الشمال عام 1970. وإلى حد هذه اللحظة لم يكن هناك ما يجمع بين اليمن الشمالي وجنوبه، فكل كانت له أزماته الداخلية التي يغرق بها، حتى جاء العام 1971. في هذا العام تحديداً فر آلاف الجنوبيين نحو الشمال هرباً من حملة حكومية في الجنوب كانت تستهدف المعارضة،
والشماليون في تلك الفترة كانوا لتوهم خارجين من حرب أهلية فيما بينهم، وكانوا اعتادوا الحرب، وفكرتهم كانت قائمة على فكرة التمدد أكثر، حيث كانت مساحة الجنوب آنذاك ضعف مساحة الشمال، كما أنه أغنى بالثروات ومصادر الطاقة. ولكن قبل الحديث عن هذه النقطة التي هي محور الموضوع بالدرجة الأساسية، نكمل سرد تاريخ البلدين اللذين أصبحا بلدا واحدا، حيث العام 1972 ولأول مرة تندلع اشتباكات مسلحة بين الشمال والجنوب، والسبب المباشر كان رغبة شمالية بتوحيد اليمن. لكن سرعان ما جرى وقف لإطلاق النار برعاية جامعة الدول العربية، وعاد البلدان لخط الهدنة، إلا أن حدثا في الشمال سيغير سير الأحداث والاتفاقات. العام 1978 أصبح علي عبد الله صالح رئيسا لشمال اليمن، وفي ذات الوقت كانت عين الرجل على كامل اليمن وليس القسم الشمالي منه، ليأتي العام التالي من حكمه شاهدا على تجدد الاشتباكات بين اليمنيين، ما أجبر الطرفين أو تحديدا الجنوب على الجلوس لطاولة المفاوضات والبدء بمحادثات لتوحيد البلدين. وفعلا أواخر مارس آذار من عام 1979 بدأت مباحثات بين الرئيس الجنوبي عبد الفتاح إسماعيل والرئيس الشمالي علي عبد الله صالح، توجت بالتوقيع على اتفاقية الوحدة وتشكيل لجنة دستورية مشتركة لوضع مشروع دولة الوحدة. وضع المشروع في انتظار تنفيذه، الذي ستساهم أحداث لاحقة بخروجه حيز التنفيذ. كان منها زلزال ذمار العام 1982 الذي هز اقتصاد دولة الشمال، والذي قتل فيه أكثر من 3000 يمني. وفي الجنوب حدث ما هو أسوأ، تناحر على السلطة أزهق أرواح الآلاف عام 1986، ليأتي العام 1988 مجبرا كلا الطرفين على التفاهم بتطبيق إجراءات الوحدة، كان من ضمنها السماح بالدخول والخروج من شطري اليمن بالبطاقة الوطنية، وتأسيس منطقة استكشاف نفط مشتركة، ونزع السلاح من على الحدود بين الطرفين، وإعادة طرح الوحدة والاتحاد الكامل. وهذا ما حدث بشكل مفاجئ العام 1990، وأصبح علي عبد الله صالح رئيسا للدولة الجديدة أو اليمن الكامل، وعلي سالم البيض من الجنوب نائبا له. وأعلن عن دستور جديد تم الاستفتاء عليه بنجاح العام 1991، لكن الوضع الجديد لم يلائم الجنوبيين تحديدا. وفي 5 من مايو أيار من العام 1994 اندلعت حرب أهلية كبيرة بين شطري اليمن، استمرت حتى يوليو تموز من العام نفسه، وخلفت ما بين 7 إلى 10 آلاف قتيل، وأدت إلى انتصار الشمال وفرار القادة الجنوبيين خارج البلاد، ومن بينهم سالم البيض الذي استقر في سلطنة عمان، لينفرد صالح بحكم اليمن ويمارس سياسة المنتصر من تسريح لآلاف الجنوبيين عسكريين ومدنيين من وظائفهم. ويبدأ عصر جديد في اليمن، هو عصر يمن عبد الله صالح، الذي ظل الحاكم الواحد الأوحد للبلد الموحد عنوة حتى قدوم ما يعرف بالثورة اليمنية العام 2011. ولكن قبل المجيء لأحداث الثورة، كأي ديكتاتور، رفض صالح الاستماع لأي مطالبات إصلاحية في عهده. فبالإضافة للجنوب، شن صالح عدة حروب على جماعة متمردة كانت تعيش في جبال سعدة وتعرف باسم الحوثيين، ليصبح أعداء صالح في كل مكان في الجنوب والشمال، بالإضافة لملايين من اليمنيين ممن ضاقت بهم سبل المعيشة وعانوا الفقر والبطالة والأمية. كل هؤلاء
سيشكلون عصب الثورة الجديدة على حكم الرجل، فتراجع الجنوب عن المطالبة بالانفصال مؤقتا، كما ألقى الحوثيون السلاح أيضا مؤقتا، وانخرط الجميع في مطلب رئيس تمثل برحيل الرئيس. وهذا ما حصل، ليبدأ بعد ذلك اليمنيون بجلسات حوار عليها ترسم معالم خارطة طريق جديدة، لكنها كانت على مضض من قبل بعض القوى السياسية الجنوبية التي كانت تطالب بانفصال كامل للجنوب. لكن الجهود الدولية والإقليمية التي أرادت لليمن الاستقرار ضغطت باتجاه بقاء اليمن واحدا مع مراعاة مطالب الجنوبيين، لكن لم تعطى السلطة الجديدة في اليمن الفرصة لتنفيذ ما خلص من تفاهمات، حيث من بعيد انقض الحوثيون على السلطة الشرعية في صنعاء، واضعين يدهم على الحكم العام 2014 لتعود قضية صراع الجنوب والشمال للواجهة. ولكن هذه المرة بدوافع خارجية لم تلغي الأسباب الداخلية. وفي الحديث عن الخارجية لا بد من توضيح ما جرى. طهران منذ ارتدت عمامة الملال وعباءتهم وضعت مشروعا عرف بتصدير الثورة، ولهذا المشروع دول مستهدفة، وهذه الدول حيث يكون للشيعة موطئ قدم. فكان اليمن إحدى دول المشروع بحكم تواجد الطائفة الزيدية إحدى المذاهب الشيعية. وعلى الرغم من فروقات بين المذهب الزيدي والمذهب الاثني عشري الحاكم لعقيدة طهران، إلا أن إيران تمكنت من تدجين فصيل من الزيديين يعرف باسم الحوثي ليكون أكثر قربا لهم. وفي لحظة كان اليمن يتلمس طريقه نحو الاستقرار ويتنفس من سنوات حكم صالح الطويلة، أوعزت طهران لحوثييها بالانقضاض على اليمن، فكان هذا سببا كافيا لإحياء نزعات الانفصال الجنوبية، والتي باتت مبررة لمعظم أبناء الجنوب الذي يعتقد أنه عانى ظلما طويلا سنوات حكم علي عبد الله صالح. وجاء الحوثيون لمفاقمة هذه المعاناة، فبدأت قوات وألوية عسكرية تتشكل بالجنوب بهدف ردع الحوثيين عن أرضهم بالدرجة الأولى، وبدرجة ثانية لحماية إعادة صهر الجنوب بالشمال بالطريقة القديمة التي أثرت على نمو الجنوب وتطوره لسنوات، حتى تحول لمرتع للحركات المتطرفة والإرهابية، وكان على رأسها القاعدة. فعشرات السنوات من التهميش كانت سببا كافيا لنمو التطرف، كذلك تصاعد الحس الطائفي في الشمال وتحديدا من الحوثيين نمى نزعات مشابهة بالجنوب، لتضاف الفروقات المذهبية بين شمال اليمن وجنوبه إلى حزمة الخلافات بين الطرفين، والتي على عرشها أي هذه الخلافات يتربع الاقتصاد. فاليمن الفقير ليس فقيرا، وهذا أحد أهم أسباب الصراع عليه. وهذا الكلام تحديدا نشرته مجلة نيوزويك الأمريكية العام 2018، وكاتب المقال في المجلة طرح سؤالا: متى يعلم اليمنيون أن بلدهم ليس فقيرا؟ مشيرا إلى أن اليمن يمتلك أكبر الثروات التي تمكنه من تخطي كل الحدود الاقتصادية العالمية، وحدد الثروات كما يلي: الموانئ، والتي على رأسها ميناء عدن، أحد أهم الموانئ ليس فقط في المنطقة وحسب، وإنما على مستوى العالم كله، والذي بحسب الخبراء فإن عائداته قد تتجاوز 75 مليار لو قدر له أن يتم تفعيله وتشغيله بالشكل الصحيح. يليه ميناء الحديدة، والذي قدرت عائداته فيما لو تم تفعيله بما يقرب من 40 مليار دولار، فيما قدرت عائدات بقية موانئ اليمن وسواحله الشاسعة الممتدة فيما لو تم استغلالها بأكثر من 100 مليار دولار. ذلك أن اليمن يتمتع بموقع استراتيجي على أحد أهم الممرات المائية في العالم، والتي تربط الشرق بالغرب، وفيه أيضا مضيق باب المندب الذي تمر أكثر من ربع التجارة العالمية منه.
وإلى جانب أهمية الموقع، يتمتع اليمن بثروات هائلة من الموارد الطبيعية، ففي منطقة الجوف المحاذي للسعودية يوجد بها خزان هائل من النفط يحتوي على مخزون هائل أكبر من مخزون عدة دول خليجية مجتمعة، وذلك بحسب كلام كاتب المقال في المجلة الأمريكية. ويضاف للنفط معادن أخرى كالذهب الغنية به محافظة لحج وآبين، ويضاف إليه أيضا المياه التي تعد سبب الحياة، حيث ذكر المقال أن هضبة حضرموت تضم أكبر خزان مائي في جزيرة العرب، وهو عبارة عن تريليونات من الأمتار المكعبة. لو تم استغلالها ستجعل اليمن قادرا على أن يكون سلة المنطقة الغذائية، وهذا تحديدا سر النزاع وسبب الصراع، ليس فقط بين اليمنيين أنفسهم بل حتى الدول الخارجية والإقليمية. ولهذا السبب الذي قد يجعل اليمن سعيدا، بات اليمن واحدا من أتعس البلدان.